السلام عليكم. هاي خويا عنابة، هاي خويا العزيز توفيق في قطر، قطر الناس عنابة وناس la Suisse. اخويا هاو مات علي la pointe، اخويا لا مات علي la pointe. اللي راك تشوفوا فيها يا خويا. اخويا العزيز، هاي خويا عنابة، عنابة يا بابا. السلام عليكم. واش خويا لاباس؟ الله الحمد لله. ça va سيدي احمد ياك؟ سيدي احمد normalement لاباس. ça va خويا الله الحمد لله. جبتك زيوز زيوز زيوز. لاباس. عمر واش راهو يجي عمر؟ مليح. ça va شوية. يجي ياك تعرف يسالو. لا قلبك رانا خدمنا الصيف صيف يا خباخ. ومازال كاين خدمة دوك يجي تونس. مازال بصح مازال. يا اخي لاباس خاوتنا. حتى اكتوبر باقينا. ان شاء الله اخو. يا خويا ربي يعاونك يا اخو. السلام عليكم. الحمد لله كلك بخير العزيز. نعم. بلا قلبك. ايش عندي؟ فيها خير فيها خير. ان شاء الله ان شاء الله تتسقم البلاد بك. الله يحفظك خويا. السلام عليكم. الله يحفظك سيدي احمد. هذه هي يا اخو. وريت لكم وريت لك توفيق صبا وين مات علي la pointe. هاي منا تشوف الويلة تاعو، هاي ليك هاي ليك راك تشوفها لا وين مات علي la pointe. هاي ليك شوف مليح هاي ليك. ها دوك نحطو على جامع اليهود. فوضيل خويا السلام عليكم. ça va فوضيل السلام عليكم تاع عمي. هاي خويا العزيز في قطر خويا وناس la Suisse وناس الالمان. عنابة ساك ديكي كاس ناس عنابة خويا. هنا رانا في جامع اليهود، انا حاطين منا غاري كروناد. هايلي هادي هاي طلع rue Grenade. فاهم خويا هادي rue Grenade هايلي voilà ما حالها. هاي خويا السلام عليكم خويا لاباس عنك. هاي ليك يا السلام عليكم. هاي ليك هنا رانا في جامع اليوم. هاي توفيق من بعد نصور لك شوية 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 راك تعرف. هاي جامع اليوم بدنا جامع فارس. هاي خويا كريم وحمزة جاب لك زوج بونبون. السلام عليكم. اللهم بارك. هاي تهلا خويا السلام عليكم.